قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل الله ما شاء الله. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا
أنت. قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. الله. إن